لولا المعاناه، شتي الاخر كي كيكونوا، التحديات كي كيكونوا، لولا المعاناه. بسم الله، 300 درهم حميد. ها انتم الخضار. نتمنوا ديروا متابعه وتتابعونا. الا كيعجبكم بحال الفيديو قولوها لي في التعليق باش ديما نحط لكم بحال التعليق وغندير. السلام الاخوان، اليوم جيناكم بواحد التحدي جديد ما عمرنا درنا في القناة ديالنا، واليوم غنبداو. الا عجبكم التحدي غنبقاو ديما نديرو. كما كتشوفوا معايا 12 بياسات ديال ميلفي لكل واحد، وبالقيمه يعني المكافاة هي 300 درهم اللي يقدر انهم، حنا ما درناش الكثره، درنا السرعة باش الفيديو تا هو ما يجيش طويل. السرعة اللي يقدر انه ياكل ميلفي بسرعة غادي ياخذ 300 درهم. الاخوان بونصاو. تبارك الله السي رشيد راه غادي، يلاه السي، يلاه السي وقلع. السي رشيد ما كاين غير الله يعطيك الصحة. بارك الله السي، ضرب وحده وحده. لولا المعاناة، شتي الاخر كي كيكونوا، التحديات كي كيكونوا، لولا المعاناة حنا كنحبوك ديما، كنتابعوك ديما، بارطاج ديما كنحبوك. لولا المعاناة الدري زوين باقي صغير ظريف، ولكن التحدي ديالنا راه زايد على التحديات ديالك. طيب ضرب. فيكسي، زيد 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 اخ رشيد زيد. اكسر تاجي. دوز دوز مورا، اش تكسر؟ حميد فين هو؟ انت فين؟ الاخ حميد هو اللي ربح، هو اللي خدا هذا التحدي، هو اللي وصل. يعني انا تصدمت والله العظيم ما كنشوف فيه، قلت انت ما غتكون القراني الصراحة، والله العظيم. بسم الله، 300 درهم حميد. ها انتم الخضار. نتمنوا ديروا متابعه وتتابعونا. الا كيعجبكم بحال الفيديو قولوها لي في التعليق باش ديما نحط لكم بحال التعليق وغنزيدوا في ال niveau، غنطلعوا في ال niveau. الاخ رشيد لا تستاهل، ولكن هذا ما كان التحدي خدا ها انتم. حميد. اختار ليلة شتاوي. شكرا جزيلا.